السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ازيكم حبايب قلبي؟ عاملين ايه؟ يا رب دايما تكونوا بخير وفي احسن حال. النهارده ان شاء الله هنعمل احلى صينيه بطاطس تاكلوا صوابعكم وراها. اول حاجه معايا كيلو من البطاطس. طبعا البطاطس مقشراها وغسلاها كويس ومقطعاها شرايح زي ما انتوا شايفينها كده، لا رفيعه قوي ولا تخينه قوي. ده كيلو كده من البطاطس. كيلو من البطاطس هاخد عليه بصله كبيره ومقطعها جوليان او شرايح رفيعه او اي تخريطه تفضليها. بعد كده هنجيب بقى البهارات بتاعتنا الحلوة ديت. معايا معلقة كبيرة من الملح، معلقة صغيرة من الكمون، نص معلقة صغيرة من الشطة، نص معلقة صغيرة من الفلفل الأسود، معلقة صغيرة من السكر، ونص معلقة كاري، ونص معلقة كركم. تمام كده. هنزل بقى بالبهارات بتاعتنا الحلوة ديت على البصل وعلى البطاطس، ونحاول بقى ندعك البصلة بتاعتنا كويس لحد ما المية بتاعتها كلها تنزل. أهم حاجة ان احنا ننزل مية البصل وندعك بيها البطاطس مع بعضها كلها. ده اهم خطوة بتفرق معاكي كتير قوي في الطعم. هدعك بقى البصلة كده بالشكل ده لحد ما تنزل المية بتاعتها خالص. دي اهم خطوة طبعا في صينية البطاطس عشان تطلع معاكي حلوة قوي كده. تمام. بعد ما دعكنا البطاطس مع البصل كده ونزلنا المية بتاعت البصل خلاص، هتجيبي بقى معلقة صغيرة من الثوم المفروم يا اما 4 فصوص من الثوم مفرومين. انا طبعا الثوم بتاعي مفرزاه برضو، بيبقى جاهز، كل حاجة بجهزها عندي. واخد كمان معلقة صغيرة من هريسة الشطة، برضو بتدي طعم حلو قوي. قلبتها كده برضو مع البطاطس. بعد كده هنزل بقى بالفراخ بتاعتي. معايا نص فرخة. طبعا الفراخ بتاعتي غسلاها غسلة كويسة ونقعها في مية وملح وخل وليمون، وبعد كده شطفتها شطفة كويسة. برضو قلبنا الفراخ مع البطاطس مع البصل، خدت برضو من نفس البهارات بتاعتنا اللي احنا حطيناها على البطاطس كده. تمام. هنجيب بقى الصينية بتاعتنا اللي هنعمل فيها صينية البطاطس بالفراخ. نزلنا بقى بكل المقادير بتاعتنا كده في الصينية، بس هنحاول نحط الفراخ بتاعتنا على الوش بالشكل ده كده. تمام. احنا زي ما قلت لكم دولت كمية كيلو من البطاطس، هيحتاج حوالي نص كيلو من الطماطم. يعني برضو تزودي، حاولي تزودي كمان حباية، يعني نص كيلو طماطمايه. تمام. انا طبعا الطماطم بتاعتي مفرزاها، فخدت على قد الكمية اللي انا هعملها. يبقى كيلو من البطاطس عليه حوالي نص كيلو من الطماطم وحبة طماطم عليها زيادة. حطينا كده الطماطم بتاعتنا خلاص. هتنزلي بقى بمعلقة سمنة فلاحي كده على الوش، او معلقة زبدة اي حاجة عندك، او معلقتين 2 من الزيت. بحاول بقى اوزع بقى السمنة بتاعتنا كده على الوش كده. عندي بقى معلقة سمنة فلاحي كده، قلت احطها كده بتدي طعم حلو قوي. هنحط بقى الصينية بتاعتنا دي على النار، تاخد غلوتين 2 كده، وبعد كده هحطها بقى في الفرن بتاعنا. ولازم نكون مسخنين الفرن بتاعنا قبل ما بنبدأ في اي عمايل صواني. تكوني مسخنه الفرن بتاعك على درجه حراره 200، وحطي بقى الصينيه بتاعتك على الرف الوسطاني كده، هتطلع معاكي احلى صينيه بطاطس. وكده خلاص صينيه البطاطس بتاعتنا طلعت. عايزه اقول لكم قسما بالله تحفه. تحفه دي كلمه شويه عليها. جربوا الطريقه ديت وان شاء الله هتعجبكم قوي. يا ريت لو عجبكم الفيديو ما تبخلوش عليا باللايك الجميل بتاعكم والاشتراك في القناه، وفعلوا الجرس على كلمه الكل عشان كل ما انزل فيديو يوصلكم كل جديد. اشكركم على المشاهده، والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته. بحبكم في الله.